السلام عليكم، صباح الخير عليكم اخوان ديالي، تحياتي لكم، جمعه مباركه. شو لما كنتيش كتصبح على هذه الصباح، اغا صباح ناعس بلا ما تنوض تعذب راسك ودما حر راسك. ماشي وملي كنهز هيدا ديك الناس اللي مبليه بالقهوة العقل ديالو كيتهز اللي كتعمل لها هيداش. اوه ما قلت لك لما كتمشي تصبح على هادي خليك ناعس عندك الربح. حيت الا ما شربتيش هادي راه ما قدرتش تتحمل، عاد دوي شي نهار ديالك بخير. حيت كاين شي وحدين خلوك يدوز النهار ديالك بخير، يعني خصك تشرب هادي باش تدوز معاهم النهار واعر. تحياتي لكم ونهاركم مبروك.